بنات كتير بتشتكي من زفارة الفراخ والطيور بشكل عام. تعالوا ننقعها في محلول هيضيع كل الزفارة اللي فيها. هنجيب كمية مية تغطي الفراخ وهضيف عليها شوية ملح وشوية سكر وهقلبهم كويس. بعد كده هعصر عليهم نص ليمونة وهسيب قشرة الليمونة كمان في المية. هضيف عليهم كام شريحة جنزبيل وعود قرفة وكام عود قرنفل. هغسل الفراخ كويس جدا وانقعها فيها مدة ما تقلش عن 3 ساعات، بكده كل الزفارة اللي فيها هتروح. اتمنى الوصفة بتاعت النهاردة تكون عجبتكم ومستنية تعليقاتكم الحلوة. يلا باي باي.